أورانج تقدم لكم اي تيك باش تقعدوا ديما على باج، ما تفلتوا حتى نوفوتي تكنولوجيك وتكتشفوا لي ميور اكسبيريونس ديجيتال. معاك في التكنولوجيا، معاك في اللي تحبه. شكرا لكم على اختيار قناة الحوار التونسي. موعد جديد مع اي تيك نحكيو فيه كالعادة تكنولوجيا. تحياتي لكم الناس الكل. شنو يتحرك في اخبار التكنولوجيا؟ تيك نيوز. باي بال رجع لطاولة النقاش مع تونس ام لا؟ الجواب لا. بعد الأخبار اللي تم تداولها من أيامات على إعادة فتح ملف المفاوضات بين البنك المركزي وباي بال، في توضيحات من البنك المركزي الآي تيك اتضح أنه البنك المركزي يحضر في كوميسيون باش تكون مهامها هي إعداد دراسة تهدف لإيجاد حلول للبيمون ديجيتال في تونس، وذلك عن طريق إيجاد شركاء عندهم القدرة أنهم يطوروا النوع هذا من المعاملات المالية. هكا تكلم محافظ البنك المركزي. Avec la Ernst & Young et la Banque mondiale, on a une réflexion qui est quasiment en cours, et donc elle va à la fin donc, du mois de normalement décembre. Le but donc de cet exercice, c'est de dire parmi tous les opérateurs, PayPal compris, même les Chinois, qui peut être l'opérateur qui peut nous accompagner pour qu'on puisse être capable de faire donc les paiements internationaux. Pas seulement PayPal. Donc on va être capable d'ici la fin de l'année d'avoir les argumentaires pour choisir un opérateur. Et cet opérateur, dans les 3 mois après, on va être capable donc de nous inscrire un peu dans cette logique, et je pense que d'ici donc 6 mois, on va être capable de le faire. في نفس السيمينار اللي تم تنظيمه نهار 9 أكتوبر في مقر لوتيكا، محافظ البنك المركزي تحدث على مجموعة من السيركولير اللي تعاملوا بخصوص ستارت اب اكت. في لقاء خاص مع اي تيك، السيد أنور معروف وزير تكنولوجيا الاتصال والاقتصاد الرقمي تحدث عن الموضوع هذايا. منشور البنك المركزي اللي باش ينص على مسألة الكونتون دو فيز وعلى إجراءات أخرى متعلقة بالإجراءات المالية. كيف أيضا عندنا منشور آخر من البنك المركزي اللي باش يحدد، باش يعلي في السقف بالنسبة للكارت تكنولوجيك من 10,000 دينار إلى 100,000 دينار بالنسبة للمؤسسات الناشئة المتحصلة على علامة. هذا الديسبوزيتيف هذا الكل كي هو اللي باش يعاوننا باش نخلقوا ان ايكو سيستيم فافورابل وستارت اب معناتها في تونس. القرار هذا اللي تم اتخاذه بين وزارة تكنولوجيا الاتصال والاقتصاد الرقمي والبنك المركزي يجي بعد الأمر التطبيقي الخاص بستارت اب اكت واللي تم اتخاذه في مجلس الوزراء منذ أيامات. الأمر هذا فيه شروط وإجراءات تتمتع بالمنح والامتيازات اللي ينص عليها قانون المؤسسات الناشئة. يعني الأمر جاء باش يكمل وباش يوضح اللي موجود في القانون. شنو فيه الأمر هذا؟ أول حاجة فيه كيفاش شنو المؤسسات اللي تنجم تتمتع بالامتيازات الموجودة في القانون، يعني شنو الشروط اللي على أساسها نجم نقولوا هذه مؤسسة ناشئة عندها اللابيل وإلا لا. الحاجة الثانية كيف المشروع الأمر يقول بأنه العملية متاع اللابيليزاسيون ومتاع التمتع بالإجراءات اللي كلها باش تتم عن طريق ان بورتاي ديجيتال، يعني فما بوابة إلكترونية موحدة هي اللي باش من خلالها باش يقع التعامل مع المؤسسات الناشئة في كافة مراحل التدخل متاع الدولة معها. الحاجة الأخرى اللي موجودة هي كيفاش اليوم تتمتع بالامتيازات، سواء الامتيازات الجبائية أو الامتيازات الأخرى. مثلا عندنا منحة المؤسسة الناشئة، يعني كل واحد عنده الإمكانية باش يقدم طلب باش ياخذ منحة لبعث مؤسسة ناشئة. الأمر التطبيقي هذا يضع الإجراءات والشروط اللي لازم تتوفر. كيف أيضا عندنا عطلة لإنشاء مؤسسة ناشئة، خاطر ينجم واحد يعني يكون يخدم في مؤسسة أو في القطاع العام يحب ياخذ عطلة باش ياخذ وقت باش يعمل المؤسسة الناشئة. الأمر يعطيه الضمانات الكافية باش
ياخذ العطله هذيك، واذا كان ما نجحتش المؤسسه الناشئه نتاعو يرجع يلقى الخدمه نتاعو تستنى فيه. كيف ايضا هناك مساهمه الاعراف او التكفل الدولي بمساهمه الاعراف للمؤسسات هذه الناشئه، وايضا عندنا براءات الاختراع اللي تتكفل بها الدوله، سواء براءه الاختراع وطنيا او دوليا. واخر شيء موجود في المشروع الامر هذايا هو الطرح الجبائي الكامل للارباح المعاد استثمارها سواء في المؤسسات الناشئه مباشره او في صناديق الاستثمار اللي هي مخصصه للمؤسسات الناشئه. من ابرز الخطوات بالنسبه للستارت اب في تونس هي تحصلها قبل كل شيء على علامه ستارت اب، الشيء هذا اللي تقرروا لجنه خاصه باش يقع بعثها للغرض. هي هناك لجنه اسناد علامه المؤسسه الناشئه، اللجنه هذه موجوده في مشروع الامر، التركيبه نتاعها والتركيبه نتاعها باش تكون تركيبه يعني تحتوي على الفاعلين الاساسيين في الموضوع نتاع الستارت اب، باش تكون فيها خبرات مشهود لها بالكفاءه وبالخبره في عالم المؤسسات الناشئه. العمل نتاع اللجنه هذه هو اسناد العلامه، وباش تكون اسناد العلامه بطريقه سريعه وشفافه تجاوب المؤسسات الناشئه وفق معايير موضوعيه، باش تستند اللجنه هذه الى ماكينه اداريه باش تخدم الملفات وباش تخدمها بطريقه علميه وتضعها على ذمه اللجنه. اللجنه هذه مش بالضروره باش تجتمع بطريقه يعني تقليديه، وانما باش تجتمع عن طريق البورتاي للستارت اب، وستصدر يعني القرار نتاعها في خصوص اسناد العلامات المؤسسات الناشئه بطريقه تفاعليه عن طريق البلاتفورم هذه البوابه المؤسسات الناشئه. قرارات تم اتخاذها، دي سيركولير باش تخرج، مشاريع باش تبدا في خلال اسابيع ولا اشهر، مشاريع تبدا اول العام الجاي. لا كوميونيتي نتاع لي ستارت ابور قاعده تستنى في اكثر خطوات من سلطات الاشراف باش تسهل لها الخدمه نتاعها. اون كوميونيتي كبيره عندها ان بوتنسيال كبير في تونس، اون كوميونيتي زاده هناك العديد من الاطراف الخارجيه اللي تحاول انها تغريها باش تمشي عندها. الكره ما زالت في ملعب سلطات الاشراف. اون جينيراسيون هامه مبدعه في المجال نتاعها، يمكن ياسر في لمح البصر تهرب بين يدينا ونلقاوها هزه درابو واحد اخر اليوم قبل غدوه. الاسبوع الفارط كنا تحدثنا على الانوف، التليفون نتاع سامسونج اللي فيه 4 كاميرا في الظهر، واللي يعتبر اول تليفون فيه العدد هذا من الكاميرا. التليفون هذا اللي تم الاعلان عليه رسميا في وسط الجمعه هذه في كوالالمبور باش يتم اطلاقه في تونس في شهر ديسمبر. سامسونج تحضر في روحها لاطلاق زوج تليفونات جدد في الجام ا في المارشي التونسي. الاسيت اللي فيه 3 كاميرا دورسال باش يخرج في تونس انطلاقا من الاسبوع الاول نتاع نوفمبر، اي خلال 3 اسابيع. من المنتظر انه السعر نتاعو مش باش يفوت ال1000 دينار، ثم بعده باسابيع في شهر ديسمبر باش يتم اطلاق الانوف. نذكركم انه سامسونج اطلقت من قبل في المارشي التونسي الاويت، الاسيس والاسيس بلس، المره هذيا تلانسي لو اسيت اي لو انوف. الفيرسيون 12 من الاي او اس، السيستم ديكسبلواتاسيون موبيل نتاع ابل، تلقى في بقعتها بسرعه كبيره على لي برودوي نتاعها ايفون، ايباد وايبود تاتش. ابل اعلنت رسميا انه 53% هي البار دو مارشي نتاع الاي او اس 12، 40% هي البار دو مارشي نتاع الاي او اس 11، و7% هي البار دو مارشي نتاع لي فيرسيون اللي قبل. الاي او اس 12 نذكركم تم اطلاقه في الاسبوع الاخراني من شهر سبتمبر، اي منذ ايام قليله. في عالم الجيمنج، ريزر اعلنت رسميا على الجينيراسيون الثانيه من الريزر فون. ريزر فون 2 يخرج بعد النجاح نتاع الفيرسيون الاولانيه اللي سجلت حضورها بقوه في اخر 2017. في الجينيراسيون الثانيه ريزر قوت اكثر سمارت فون، ان اكران 5.7 بوس ال سي دي كواد اتش دي مع لومينوزيتي اعلى ب 50%، دخلت للماكس نتاع 580 نيتس مع المحافظه على الريفريش ريت نتاع 120 هرتز. ريزر فون 2 يخدم سناب دراجون 845 نتاع كوالكوم، 8 جيجا دو رام et 64 جيجا دو ستوكاج اكستنسيبل فيا الكارت ميكرو اس دي، 4000 ملي امبير للباتري مع سبور للكويك تشارج 4.0 بلس والكيو اي وايرلس تشارجينج حتى لل 15 وات. سيرتيفيي اي بي 67 اي تنجم تغطس به في الماء 100 رو بروفوندور لمده 30 دقيقه. دوبل كاميرا في الظهر 12 ميجا بيكسل مع اوفرتور اف 1.7 للاولانيه et 12 ميجا بيكسل مع اوفرتور اف 2.2 لونتي تيليفوتو 2 فوا بالنسبه للكاميرا الثانيه. الريزر فون 2 يجيب معاه دوبل سبيكر ستيريو سيرتيفيي دولبي اتموس.
ايبك اعلنت انه فورتنايت على السمارت فون اندرويد مفتوحه الان لكل الهواتف اللي فيهم لو سيستم ديكسبلواتاسيون بتاع جوجل من غير انفيتاسيون. عليكم وعلى fortnite.com/android باش تهبطوا الجو. فورتنايت على اندرويد بدات في اوت اللي فات على النوت 9 ومن بعد تحلت التليفونات سامسونج على السامسونج ستور ومن بعد ولات متاحه عن طريق الانفيتاسيون. الجو ماهيش ديسپونيبل على جوجل بلاي ستور، يلزمكم تهبطوا الانستالر من السيت نتاع فورتنايت. ايتيك اليوم فات نخليكم توا مع مينوت اورانج بيزنس. نتقابلوا معكم الجمعه الجايه مع حلقات جديده ومواعيد جديده مع ايتيك على قناه الحوار التونسي. تحيه محمد علي السويسي، في الامان. مرحبا بكم. الشركات اللي عندهم فلوت تليفونيك لازم برشا لهوه، لازم ان جيستيونير دو فلوت تري بيان اورغانيزي، يزيد لي نوفو سالاريي، ياخذ لهم تليفونات الجدد، يتبع لا كونسوماسيون تليفونيك اي لا فاكتوراسيون بالطبيعه، بريف ما يتعدى عليه شيء. هذا الكل باش نحكيو فيه مع فرح من ليكيب اورانج بيزنس. جيستيون دو فلوت لازمها لهوه، اهوك علاش احنا نوفروا لهم ليسباس كليون انتربريز كي اون انترفاس ويب اكسيسيبل واللي تمكنهم باش يكونوا اوتونوم. باغ اكزومبل تنجم تشري دي اوبسيون دو لا ريشارج بور لي سالاريي، ينجموا حتى ياكتيفيو لهم الرومينغ وينجموا زاده يتابعوا لي بوين دو فيديليتي كي لور بيرميت داليجي لور فاكتور. واذا كان عنده اون نوفيل دوموند دو ليني ينجم يعديها على الانترفاس هذه. وجيستيونير دو فلوت كيفاش يعمل باش يدخل ليسباس كليون تاع اورانج؟ ينجم يلقاه على orange.tn. Excellente nouvelle بالنسبه لي gestionnaires de flotte, vous leur offrez de l'autonomie, une capacité à gérer la flotte à distance sans contrainte. Absolument. Merci beaucoup Farah, c'était là l'essentiel pour votre entreprise. À très bientôt. Orange. أورانج تقدم لكم ايتيك باش تقعدوا ديما على باج، ما تفلتوا حتى نوفوتي تكنولوجيك وتكتشفوا لي ميور اكسبيريونس ديجيتال. معاك في التكنولوجيا، معاك في اللي تحبوه.